مو مشكلة احنا العراق، مو مشكلة احنا العراق. مثل الهيل احنا المال غرض ربحان بكل شي الخوانه. احنا لما نحكي معلم شاغل العالم جوانا. ما حد يشبهنا بهالدنيا وبوجه الموت يجر سيفه. بعد بالغيب اللي هسه ما مخلوق نمشي بكيفه.